السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير. كما كتلاحظوا راني في تادي وجيت تاني نشوف الجديد اللي جابوا في الحويجات نتاع رمضان، ومعايا حتى لاخر الفيديو. واول حاجة غادي نديها لكم يا البنات، ما عرفت مال تادي تادي تادي. شوفوا هذا حامل نتاع الشميعات فيه رمضان كريم اللي هو نتاع الحديدة باللون الذهبي، كيحمق. انا بعد تلفت تلفت صراحة ب3 اورو. كاين هذا وكاينين حتى هادو حامل نتاع الشميعات اللي هما نتاع الحديدة باللون الذهبي، هادو غير ب2 اورو. شوفوا على النقش. وجابوا حتى هذا حامل نتاع الشميعات باللون الذهبي نتاع الحديدة، هذا الثمن ديالو 3 اورو. صراحة تادم هاد العام دارها زوينة. ودخلوا حتى هادي اللي هي نتاع الخشب، فيها هاد البلاصة نتاع بلاستيك باللون الذهبي 3 اورو، فيها بحال المسجد. وكاينه هادي، شوفوا هادي تاني نتاع الخشب في هاد النقش، هادي الثمن ديالها 2 اورو باللون الاسود. ايوا شوفوا تاني شنو جابوا هادو فيهم الارقام كديروا على الايام تاع شهر رمضان، هذا الثمن ديالو 2 اورو اللي من نتاع الخشب. ودخلوا حتى هادو اللي فيهم 4 كتحطوا عليهم الكيسان نتاع اتاي ولا القهوة نتاع الخشب، فيهم رمضان كريم، الثمن ديالهم اورو. وكاينه هذه اللي كتعلقوها فيها الهلال وفيها هاد العيبه من نتاع الخشب، الثمن ديالها 2 اورو. وكاينين هادو كتعلقوهم ثاني الثمن ديالهم اورو نتاع الخشب، فيهم هاد النقش، كاين اما هاد الشكل او لا هذا. وكاينين هادو، وجابوا هادو اللي فيهم عيد مبارك نتاع الخشب، كيحمق غير اورو هادو البنات. اما هادو كنت وريتها لكم في الفيديو اللي فات. ودخلوا البنات هادو كتزينوا بهم هكا السراجم، فيهم على رمضان، فيه كاين هاد الهلال، كاين هذا، شوفوا هذا كيحمق، وحتى هاد الشكل. هادو الثمن ديالهم باورو. وكاينين هادو اشكال مختلفة. وجابوا هادو البنات هادو نتاع الحديدة كتشدوا بهم هكا المناديل ب3 اورو، فيهم الهلال. وجابوا هادو غطاء نتاع الطاولة اللي هما نتاع بلاستيك، فيهم 2 الوان، كاين هاد اللون وهذا اللي فيهم 120 على 180 سنتيم ب2 اورو. وجابوا البنات حتى هاد الطبيصلات هادو فيهم 8، كاين اما هاد اللون او هذا اللي الثمن ديالهم اورو. ودخلوا حتى هاد الطاسات اللي هما نتاع الورق، حتى هادو فيهم 8 وفيهم 2 الوان، كاين اما هاد اللون او لا هذا، نفس الالوان تاع الطباصل، الثمن ديالهم حتى هما باورو. كما كتلاحظوا البنات راه باقي السلعة كيحطوا، باقي بزاف نتاع الحويجات. ودخلوا حتى هاد الطاولة، نفس الطاولة اللي كانوا كيجيبوا حتى اكسو واحد المرة، اللي هي نتاع الحديدة من الفوق نتاع الدجاج، الثمن ديالها 20 اورو باللون الاسود. وجابوا هادو هاد التيبيشات اللي كيجيو دائريين صغارين، كاين هكا اللون ال rose bébé، كاين اللون الابيض، اللون ال gris، وحتى اللون الاسود، اللي الثمن ديالهم 2 اورو. وكاينين هادو مختلفين شوية كبارين، وحتى الريش ديالهم مختلف، فيهم نفس الالوان كما كتلاحظوا، هادو الثمن ديالهم ب2 اورو. ودخلوا حتى هاد السلات هكا الغرف نتاع الاطفال، فيهم هكا الاشكال نتاع الحيوانات، الثمن ديالهم 4 اورو. وكاين حتى هاد البنك اللي الثمن ديالو 12 اورو، وفيهم هاد الالوان، لون ال rose bébé، لون ال gris الابيض. اما هذا بوحدو هذا ب10 اورو، فيهم 2 الوان. ودخلوا حتى هاد السلة اللي كتجي غارقة كنديروا فيها الخبز، الثمن ديالها 8 اورو. وجابوا حتى هاد الشموع، شوفوا على شكل وريدات لداخل، كاين فيه اللون الابيض واللون ال rose bébé، الثمن ديالهم 3 اورو. ودخلوا حتى هاد الكامين باللون الفضي اللي الثمن ديالو 10 اورو، كاين اما هذا، كاين هذا كيجي كبير، شوفوا ب20 اورو، وحتى الشكل ديالو زوين عجبني. وكاينين حتى هاد الانارات الثمن ديالهم 3 اورو، كاين اللون الليلة، كاين ال gris، كاين الابيض. وكاينين هادو اللي خدامين بالحجيرات، راه حتى هادو خدامين بالحجيرات ب4 اورو اللي هما نتاع بلاستيك باللون الابيض. وكاينين هادو خدامين بالحجيرات، كديروهم في الغرف نتاع الاطفال، كيديروا هكا الاضاءة، الثمن ديالهم 3 اورو. وكاينه حتى هاد الاناره اولا Tischlampe، راهي بالمقلوب، ها هي هنايا، الثمن ديالها 17 اورو. وجابوا هادو حتى هادو انارات خدامين بالحجيرات على شكل قلب، كاين ال rose كاين اللون الابيض، الثمن ديالهم 2 اورو. وداروا تخفيضات حتى في الوسادات، داروا فيهم 30% اللي غادي يبدا التخفيضات من 18 اللي هو بدا حتى 24/11. هادو كاملين داروا ليهم 30% كما كتلاحظوا. وكاينين حتى هادو كاملين داروا فيهم 30% في الوسادات كاملين اللي هنايا، بلا ما غادي نوري لكم بوحده بوحده باش ما غاديش يجي الفيديو فيه الملل في الاثمنه. ولاحظ جابوا هاد المحفظة نتاع البنات، شوفوا الشكل ديالها زوينة، كاين اما هكا نتاع ال Einhorn تاع الارنب، كاين هاد الشكل اللي الثمن ديالهم 4 اورو. ودخلوا هذه اللي كنقطعوا بها البصله والقزبور ب 8 اورو. كاينه هذه، وكاينه هذه اللي هي الطراب اليدوي الكهربائي، شوفوا الطريقة اللي داروا ليه ب 8 اورو. وكاينه حتى هذه الاله اللي كطيب لكم هكا البيض، الثمن ديالها 10 اورو. ودخلوا هاد الزلايف اللي الثمن ديالهم 2 اورو، كاين اما هذا اولا هذا ب 3 اورو. وكاينين حتى هاد الطبيصلات كيجيو هكا بيضاويين وطوالي، الثمن ديالهم 3 اورو. كاين اما هكا كيجي منمر اولا هذا بنفس اللون، هذا الثمن ديالو 2.55 اورو. ودخلوا حتى هادو اللي كنحطوا فيهم البيض ب 3 اورو اللي فيهم جوج، كاين اما هاد الشكل اولا اللون الابيض simple. وكاين حتى هاد ال moule اللي كندخلوه للفران نتاع الدجاج، الثمن ديالو 6 اورو. وجابوا حتى هاد الطاسات هكا نتاع البنات اللي هما نتاع البدع نتاع الاطفال، الثمن ديالهم 5 اورو. وكاين حتى هاد الطاسه اللي هي نتاع ماريو اللي هي نتاع البدع نتاع الاطفال، هذه ب5 اورو حتى هي. وكاينه حتى هذه اللي كنقطعوا بها البيض، الثمن ديالها 2 اورو، كاين اللون الاسود واللون ال gris. وجابوا هادو المواس هكا نتاع الزبدة اللي فيهم 6 صغارين ب2 اورو. وكاينين حتى هاد ال moule اللي هما نتاع السيليكون هكا نتاع المافل اللي كيهز 6، الثمن ديالو 3 اورو. كاين اللون البني ال rose bébé، وكاين اللون ال pistache. ودخلوا حتى هاد الشاشيات اللي فيهم 15 اللي هي هما نتاع الورق، كديروا فيهم البسكويت اي حاجة، فيهم النجيمات باورو. وكاينين هادو اللي كتزينوا بهم بحال المملحات اولا تحليات اللي فيهم 20، كيجيو بحال هكا وفيهم اللون الذهبي واللون الفضي. وكاينين هادو نجيمات. وجابوا هادو اللي هما نتاع الحديدة كنحطوا فيه الصابون نتاع التصبيغ، عنده الغطاء، هذا الثمن ديالو 3 اورو. واما في الجهة نتاع الاكسسوارات جابوا هاد التيجان نتاع البنات اللي فيه اللون ال rose واللون الابيض باورو 55. وجابوا حتى هادو نتاع المناسبات نتاع البنات ب2 اورو. وكاينين هادو البنات هادو stickers كيديروهم هكا البنيتات هكا في الملابس ديالهم، كيلصقوا فيهم الاشكال نتاع القلب، كاين هذا وحتى الالوان مختلفة ب 75 سنت. وكاينين حتى هاد الاكسسوارات هادو المقابض نتاع الشعر اللي فيهم جوج، الثمن ديالهم باورو. وجابوا حتى هاد الحلقات على شكل قلب باللون الذهبي ب 3 اورو، كاين اما هكا اولا هذا اللون الفضي والشكل مختلف. وكاينين حتى هادو نتاع الشعر اللي فيهم اللون البني، اللون الليلة واللون الازرق ب2 اورو. ودخلوا حتى هاد الالعاب نتاع الاطفال نتاع بلاستيك ب 15 اورو، كاينه هادي وكاينه هادي ب 10 اورو. وهادو فيهم الباربي فيهم 5 ب 10 اورو. وجابوا هذا اللي فيه الميكروفون كيدير الموسيقى ب 7 اورو. وكما كتلاحظوا هادو هما الاشياء اللي جابوا اليوم تادي في اللوازم تاع اولا الديكورات نتاع رمضان، راه باقي عاد كيحطوا عاد السلعة. غادي نخليهم حتى يساليو ان شاء الله، نشوف شنو غادي يدخلوا في الديكورات نتاع رمضان. غادي نخليكم في امان الله ان شاء الله في شي فيديو مقبل بحول الله.